هذه مقطوعة تحية لسوف ولأهل سوف. سوف يا أم البراري، يا عظيمة من عظمة القادر الباري. سوف سوف يا محبتنا، يا طب لوجعنا وعلتنا، ترى درت حليب الحن من نسقتنا، وهي الطبيب ساعتنا طفى ضراري. حني لبعناها هي لبعتنا، لا سمونا ولا شبحنا شاري. سوف يا مصوابة، كلنا عشقنا الواد على الهنا وقبابة، عشقنا المدينة والقرى وترابة، وحسبي ما عشقت الواد والمجاري، وحسبي ما عشقت الوهم، ما تبعت سرابة، ولكن عشقي في بلدتي ودياري. أنا عشقي في هالحنينة هي قصة كبيرة صارت علينا، تغيبنا على صدر الوالدة المسكينة، ومن يومها لا ريت لا مارينا، لا قبة لا نخل، لا جمل هالداري. كان الهواتف ما هي مرات تجينا، والله تروح باش تدي خباري. مرات تجي وتخبرنا، ومرات تسكت على حالها تحيرنا، ومرات تروح تمشي زي الخبر تنشرنا، تخبر علينا الشيب والوالدة وذراري. ومرات يا مثل الموج وسط بحرنا، ومن غير شراع مسافرات أفكاري. السوف يا أم البراري، يا عظيمة من عظمة القادر الباري. جريت القلم بيدي ونسيته، وصادني الندم على شعب العرب وهيته. صادني ندمت عني، وضاعت قيم اللي كنت عليها نغني. ولو كان يفنوا العرب شمني، حتى انا يا سيتهم غديته. غدينا بحوله، وجرى علينا الزمن كيف الثعبان بطوله، وبقينا نحكوا على الشهامه على البطوله. وقداش في شعري حتى انا حكيته، قداش في اشعاري كانت نسايم كيف هب الواري. بعضها غدا وبعضها مش داري، وبعضها بتفاطري خبيته، وبعضها متغيب، وبعضها نايم يحلم بالزمان الطيب، وبعضها يقول الفجر عاد قريب. بقال مرمى حجر رميته، أني حكيت الشباب ويا ليتني ما حكيته. حكيت الشباب قالوا مودة، وهو عمل كعب عالي نح حوافر عودة. وشكيته شوي مكياج در عن خدوده، مش طفلة المقصودة، راني على الشباب في العرب لقيته. حكيت الشباب قالوا لي تسامة، ودخلت ثقافة الغرب يا فهامة. وعاد السروال مكسوسة لك ماما، أقول لك سير يقول لك هكا رضيته. حكيت الشباب قالوا مدروس وقالوا مستر، وشعره نوع سبيب فوق راسها مخطر، عيني تشوفه بالدهين يقطر، قل له علاش يقول لك هكا رضيته. إني حكيت الشباب قالوا جريمة، كان عاد راسي ماهوش معمر ديمة. العمر يعدي ما عندهاش قيمة، عن قر ودخان في الأول غنيته. حكيت الشباب قالوا مدروس وقالوا مستر، وشعره نوع سبيب فوق راسه مخطر، عيني تشوفه بالدهين يقطر، قل له علاش يقول لك هكا رضيته. حكيت الشباب يقولوا عفايس، وهم عادوا شبان حافلين نوع عرايس. واحد يخمم والاخر غايس، تنشد على اسمه يقول لغني غديته. حكيت الشباب ويا ليتني ما حكيت. حكيت الشباب قالوا تسامة، ودخلت ثقافة الغرب يا فهامة. وعاد السروال مقصوص الا لك ماما، اقول لك سير يقول لك هكا رضيته. اني حكيت الشباب قالوا بالي، واللي قلت واش من حكمة في سناسير التالي. ومن قدام ما كان حتى قفالي، ويقول لي سروالي وفي السومة غالي، وبالسيف لقدرت شريته. حكيت الشباب قالوا لي تعدى، ودخلوا شبلهم ودخلوا في اعداد الردة. الذل والخنوع هذاك حدا فاضك مد على شواج رميته. اني حكيت انساهم، لان نلقى العقل لا نلقى الدبير معاهم. كان قلة الحياة وسفور في رداهم، قرنت على صبعي من الندم كليته. وقلت اني جريت القلم بيدي ونسيته، وصادني الندم على شعب العرب وهيته. قول يا كبد وسيك خذ مني وصية، يا كبد وسيك خذ مني وصية، علاشني جربت خذيت في الزمان أدوار، ولقيت أصحابك اللي وصلوا عدد المية، جينا سبايب ونودروا الخيار. أني لقيت أصحابك إذا كثروا لك، لابد يزيدوا ونثقل حمولك، وفي ساعة الصوايب قليل اللي يبقولك، بلاك ما تتعداش جار الجار. أما واحد والله اثنين اللي يتسمو لك، يبيع كساته ويدخل معاك النار. أني نقول لك خذ من الأصحاب كانوا مخير، نقي صافي كيما الذهب خيار، ليمرضك بقبار الناس لا تتحير، يبيع سرك ويشري لك الأسرار. علاش تدير صاحب على حبلين ديما ينير، من أقل طيحة ينقسم ما اشتهر. أني زرت وطن العرب حارة بحارة، وشفت منابع الدمع بعيون الحيارة. أني شهدت عيونك، وشاهدت أصفر زي الورس في لونك،
وشفت العداء داغرين يا أرض دونك، وشفت الصمت على فم العرب يا خسارة. أني شهدت رجوعك وشهدت الشهدين على حركتك ودموعك، وشفت يا وطن العرب من يريد بيوعك، وانت بشيوعك الجنة نوعك، حبك سكن كن في القلب داره مغارة. أني زرت عربنا وشفت حادي من البدو يطربنا، غنى على دورة الوقت واحنا الزمن غلبنا، رقدنا بلا شيب مع الصبح شبنا، وتكدل يا ريق رشعة بمرارة. وقول أني زرت وطن العرب حارة بحارة، وشفت منابع الدمع بعيون الحيارة. توقف يا صلاح الدين، نقول استيقظ يا صلاح الدين، اتفر الزين وشوف حكاية ودهر حزين، وسمسارة تاجر بالدين واحنا بقينا مغبونين. استيقظ يا رمز الجهاد في كل بلاد، وعاود نصحك على الأولاد وفوق الربوة بجنب الواد، ورانا ما زلنا حيين. استيقظ هيا على الفلاح ويا صلاح، وشوف العربي وطنا راح، وناحت أشجار التفاح، وقصدي من هذاك الحين. احنا رانا ما زلنا نتنفس، فينا يعفس داخو دار الخوه يرفس، والله إلا دهر مكرفس وين ماشي رانا باقين. وين ماشي يا دهر معوج واش تروج، راك تبيع وشي محوج، غادي وين رايح تتموج، ماكش عارف روحك وين. هبطت وخليت العالي وجيت التالي، وحكمت اللي جاك موالي، عمرك لا ترخص يا غالي، الله يسهل على الاخرين. ما تتبعش اللي ينكرنا قد يغدرنا، نلقوك وتلقانا درنا، من ياسر نبقوا بسفرنا ونعود وجملة ندمين. انصح يا صلاح الدين وقول الوين، نمشي ونتبع الاخرين ونقروا بالالمد فين، يا مشتينا واحنا شاتين. عدينا الوين عدنا سراب وتحت تراب، وعدنا بوم وعدنا غراب، تفرقنا اللي كنا قراب وفي شط الفرقة مرسين. احنا اصبحنا ملك الزراع، غنم متباع وتهنا ما بين الضياع، وواحد مرض والاخر جاع. وين ماشي يا دهر الوين، وين ماشي يا دهر مزارب، راك تحارب كل خطوة فيها تجارب، ما بين الصاحي والشارب طول عمر عداد سنين. احنا اصبحنا مثل اللعب بلاش سبب، وصب عليهم جم غضب، برن تعود وصوتك صب، وعمل بالكمانة كمين. عمل عليهم حصار بالقيطار، وزلزل عليهم بالطار، والحكمة بتحريك وتار الكلمة في خير التلحين. وخليني نبني الملحون، وكيف يكون مجهز بالسنتي وقانون، وبابل يا دقة فرعون، خلي ما ناشى فتحين. اللي هنا وقيل فينا من قالب كلمة فال، ونحي الجوع على الصومال، وفرحة الأقوال هالأطفال، واستنوه بألف حنين. أنهض يا النايم مقتول على البترول، وشوف الخلق العاد عجول، وواحد شكيته مهبول، ومشي داري على الأخرين. دار وسام الدي يقول في ربع فصول، ويا ما كنت عليه نقول، ووصلنا وصلنا للهول، ومتنا وما ناشى ندمين. ميديا أرض الجمال طوال الحال، وبكري سياسة العربي فال، وخرصنا اليوم من قال عنوانك عاد عناوين. أنا راني مغمض وين وصلنا، والله حصلنا ما نفعت كلمة وصلنا بها، حتى اليوم رحلنا بشهادة وإحنا سكتين. وتتكلم أشجار التوت وإحنا سكوت، اللي ينطق لازم يموت، وبسكتنا خربت البيوت ووصل فقر الطمعين. يا عربي خليجك ماجو ليلك داج، وسكة في الظهر تعواج، والسادة وقفوا في الراج، ودار عصابة على العينين. تتكلم أشجار الزيتون ونا ممحون، وتردد في شعري الملحون، واللي كانت خلي تكون سواعك في سمان الزين. احنا يعرفنا التاريخ بلا صواريخ، وحتى في نجم المريخ، وعشنا في الظهر شماريخ، ونجوم السماء شاهدين. احنا تعرفنا الاخبار وكنا صغار، وكنا في اللعبة شطار، وكنا نتعلم بالنار، خلينا للظهر حنين. خلونا نعمر لو طالب كل الحان، وعز العربي بالبلدان، وبالفن البسنا التيجان، وبالرقصة مجاهدين. ونسينا الناس في بغداد الظهر سواد عليهم، عن فذة الكباد، ولا من حار ولا من جاد، ولا من قال هذا يا منين. خلونا نشوف العراق يا رفاق، سال الدم رخص وراق، وما جبنا حتى اتفاق، وين العباس والحسين. وين اسكود اللي مرمدهم زاد جبدهم، كل صفحة ذاتي قعدهم، وكذايب جملة مفندهم، هذا واحد موش اثنين. اصرخ يا العربي يزيك، وش اللي بيك عاد الظهر مروح بيك، ونسيتني باللي نشتيك، كيف نعود وملمومين. اصرخ فدان الملوك يا مملوك، الشرف والنخوة بعدوك، فخليجك زاد يسوموك، وساكت هذا الرخص منين. واحد قاعد فوق الكرسي باقي مرسي، والاخر في الراعية يحسي، هاك يخبي عندك دسي، هي تطلب ويقول امين. وزادوا من الخيرات عطوه، نعل بوه قسم ويعامل في خوه، وجف الدم وراح نسوه، والموت عادوا حيرين.
أنا هذي عز الرفيق ودير طريقه وخلي النور يبان بريق أنا وانت حر طليق وما دمنا احنا الاثنين أروح ما تبقاش تفكر زيد مبكر لا تبقى تراجي لا تحكر كي تسمع رصاصي صفر كان عربي يقول أمين أنهض مدام ونيام بلاش كلام وشرب وسكر بلا مدام وكسدت أحوال الظلام وبقينا فيهم حيرين شوف العربي وطنت بها حتى البقاع عشت بين شاكي وشكاع وصبحت ليهم بالشياع أصبحنا منها محرومين يا ربي يا مولى الطلبة راني في غلبة وانظر خويا نور قلبة ونعديه مرار الحلبة الراجي بيام الزينين والراجيه الليل بدبة بلا ما نسبه ويطلع الفجر في شبة يظهرني اللي كنت نحبه وتنشف لي الدمعة من العين وهالعربي تزيان أحواله يحل قباله يعوض النخوة بمذاله ويبدي راية كي مبداله وكي هكا الخويا شتين وكي هكا الخويا شتين استيقظ يا صدام حسين تفرز زين وشوف حكاية وظهر حزين وسمسارة تاجر بالدين وإحنا بقينا مغبونين.